فاصل بسيط بس راح اكون صدمه والله انا كنت اكلي او خلاص ساير انت كمل انا ابغى ليش يا قلبي والله سلامتك ما سمعت ما تشوف شر خلاص بتكون عند ساير انت اعطهم التقييم اعطهم كل شيء الله يوفقك ما شاء الله باش الله يجعل عندك بيض الله وجهك وما قصرت اعتذر منكم والله اقسم بالله اني اعتذر منكم لكن عاد خرب ظروفها يا رب يحفظكم ان شاء الله ودعت الله الله يجعلني فداك يا بعد راسي جعلني فداك يا شيخ الله يشافيك ايش تهم زينة؟ في ذمك انها زينة من غير قصور فيك ابو محمد طيب أول شيء الله يشافيك يا زايد والله يجعلها إن شاء الله